السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ اهلا بكم بحلقة جديدة بين memes المتابعين الجزء الاول. فطبعا اليوم الا شبعكم ضحك ضحك ضحك، ما صار بس اكو بين يضحكن، اكو بين ما يضحكن، يعني اكو بين تافهات، اكو بين مو تافهات، يعني يضحكن، اموت من الضحك. فيلا شباب، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، ولا تنسى تصلي على محمد وال محمد. ف let's go، يلا شباب. فهسه شباب ابلش باول فيديو من اخوك يبوق اندومي وتشتري تاكل منه. شباب، هذا الفيديو دائما اشبع عليه ضحك، ما أدري. شباب هذا عيده، لا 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 شباب، هذا حلو، حعيده. شباب والله ضحك. شباب هذا تقريبا صار له 7 اشهر، بس يضحك شوية يعني. شباب يطلع بداية الشتاء اول شي. عجبتك شنو؟ خلقة الله، تشبيه خلقة الله ما تقدر راحة. والله تنمر علي، والله الا موتكم، خرب اهلكم القواوي. هاك هاي الورقة، انت مبسوط تجيبها وانا هم مبسوط. والله يا الله شباب، هاي شوية ضحك يعني، مو كلش هاي ما اريد احكين يعني. وليد، الحكي بيناتنا، ترى ربع دينار ما شايل وياي، او بتجي صدق كذب، يعني جاي وياي وتفكر بالفلوس، صدق كذب، امشيك على فلوس، الله وكيلك. شوف شوف الفلوس اللي راح اطلعها، باوع باوع يا ولد، من تطلعون وياي لا تفكرون بالفلوس، انا موجود. شباب اول ما اضم جيبه ما يطلع له قد فلوس، ادري. شباب هاي نكتة مو ضحكة. شبيك لبيك، أسئلة الدور الثاني راح تكسر رجليك. ايش عندك امتحان اليوم ولك؟ انجليزي استاذ. والله. فضاو كنت العب ببجي وتسخت، تدري، يلا. هيو احكي، ترى ما قاصين لسانك، وراي اسئله وزعها. كنت العب بوبجي ودياحة. ايه قولي من البدايه هيجي، لا تخاف، الاسئله سهله. صدق. كلاوات. تلاوات المعلمين، هاي فضها شباب، هاي مو نكتة يعني، ما تضحك. اذن اول اثنين ما يضحكن، بس هذا بالنص يضحك. المدرسين. ما يضحك، شو بسرعة خلاص. بس شباب ندورنا على فيديو مال المتابعين، بس انا منزلهن، اكو بين يضحكن شباب. السلام عليكم شباب، اليوم عندنا ال outfit. شوف شلون اصور بالايباد، انا في حياتي شايف واحد يصور بالايباد؟ مستحيل. الطلعة على بيت عمي الكبير وشعر ال curly، قيموا لي حلو لو انصحكم بهذا العطر. حبيبي، شلون قاعد تصور بالايباد؟ اذا عندك موبايل ابوك صوره، صور بيه ونقله بالايباد، هاي شنو اللي ضحك والله؟ كب الضلوع صاير شاعر وكذا، سمعنا اطربنا بالله. يقول: ضربتني بسهم فتاكة فدنقت رأسي فراح مناك. وين ولا وين راح؟ انشب خل اكمل. فقلت لها: يا حبيبتي، أنت تأكلين من رأس القدر ونحن نأكل الإحكاك. طيح الله حظك، اي والله، كمل كمل. دمع عيني بغيابك صار كأن سهال، ادري شلون البس عيني حفاظه، لكتها محسوب بشر علينا، عليك العباس. شوف هذا بالاخير محسوب علينا بشر بالعباس، ايه شوف. يا قواك الله، زورية هي مال نوم، هدي شغله وياك، الله يستر، ايش عندك نص الليل؟ يلا. ادري. والله زورية انا بس هذا بدون مكاسر. شوف الاغنية. نروح المحل نجيب شوف ملزمة. الاغنية. بس كون نلقاهم منفتحين حبيب. رجع الاغنية. يا الاغنية. ولد، المزه مالتنا خلصت. ها يا معود، قول غيرها لك، لا تكثر ابن المطي، يما الشربة حتى ساده بدون مكاسر. يا ولد، المزه مالتنا خلصت. ها يا معود، قول غيرها. يا ملائكة يا معود، هاي طيارة يعني، ام سكران وام متكفر. يا ولد، با هذا الزاجل، وحق علي لك تظل يومين يطير من عندي. اخ، خاف ان هالجرة انا الحاوية ما اشوف عمية. يا بشيني، اليوم ما ننام، الله ما يخلصنا من هاي السكارة بنص الليل. وين تروحون مني بعلي اليوم اللي خابر للشرطة. والله هاي الاخير شيء شباب يضحك يعني، حلو. الانفور احلى، ليش من دي الشعبيه الاترو، شو تقول؟ شنو هاي قبل بس. لك محصور وطالع روحي. انه ابو الريحة هنا تصحي الميت كان ريحتي من خالتي. هلا. شباب. أترى الغالي. شباب، حلو حلو حلو. لك محصور وطالع روحي، انه ابو الريحة هنا تصحي الميت كان ريحتي من خالتي. هلو. أترى الغالي، مشينا نروح ندز شعبية هواية نريد. هاي شكو منو؟ وين احنا يا معودين؟ بيجامتي وين راحت؟ دروح والعباس صوت شيلوا مخلين كلاب تاكلك احسن. وين الخريطة؟ يظل عليكم حتى جهنم الطب. لك محصور. هاي الاخير شباب دائما ما يضحك، هاي مالي يابا شرد ولا طخ. الله تاكل ورا شوية يصير بطنك اسهال. الى هنا انتهت الحلقة، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ومع السلامة. فاتمنى توصلون هذا الفيديو 10,000 لايك فحتى نستمر للجزء الثاني، ومع السلامة.